قاعدين نتفرجوا في الانستغراموزات كيفاش قاعدين يتعاركوا، واحدة تحل live والاخرى تقول لها والله ما نعريك ونفتحك، والاخر في الكومنتات يقول لها يعريها. يا اخي تنجم واحدة تشكي بالاخرى خاطر قاعدة تسب فيها، تنجم انت تشكي بواحد قلقك في المساجات يا جماعه، اهلا coucou وينك الو، وبعد يبعث لك تصويره، كيما مثلا الطفل يمشي يهبط تصويرته بشورت على نيت، تجي طفله وتقول له يا اخي بوك امك في بالهم بيك تلبس في شورت قصير في البحر. يا خونا هنا ينجم يشكي، mais bien sûr في القانون التونسي فما حاجة اسمها مجلة الاتصالات اللي حكيت برشا حاجات intéressantes، من اهمهم الفصل 86 واللي يقول من عام لعامين وخطيه من 100 دينار لحتى المليون لكل واحد، وركز لي في الكلمات مليح، يتعمد الاساءة او ازعاج راحة الغير. خويا الغالي مخطر برشا الكلام هذا، ايش معناها ازعاج؟ كان طفله تقلقني في المساجات coucou وينك يا قطوس، نجم نشكي بها، تتسمى ازعاج. القضاء هو اللي قرر، ما عليك كان ترفع القضية والباقي عليهم هم. مش الفصل هذا برك اللي نظم الحكايات هذه نتاع الشتم والسب والقذف، فما برشا فصول اخرى هوكا حكيت لكم عليهم في ستوريات الانستغرام. برنامج طلع.